موعد مباراة الأهلي وطلائع الجيش في الدوري المصري والقنوات الناقلة والمعلق والتشكيل المتوقع. متابعينا الكرام، في البداية ما تنسوش تدعمونا بلايك للفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. يستضيف استاد السلام مباراة الأهلي وطلائع الجيش والتي تقام لحساب الجولة الخامسة لمنافسة موسم 2022-2023 من الدوري المصري. الأهلي بدأ الموسم بأفضل طريقة ممكنة بعد الفوز خارج ملعبه على حساب الإسماعيلي بهدف دون رد في مباراة صعبة، ثم فوز على أسوان بهدف دون رد، ونجح بعدها في الفوز على الزمالك في السوبر المصري بهدفين دون رد، وفوز عريض على الداخلية ب4 أهداف لهدف، ليدخل المباراة بمعنويات مرتفعة وعيني على نقاط المباراة كاملة لمواصلة حظ النقاط. أما طلائع الجيش فقد سقط في الجولة الأولى بتعادل سلبي أمام الداخلية ثم فوز على إنبي وبعدها خسارة من الاتحاد السكندري، ويطمح لتحسين مساره بالخروج بنتيجة إيجابية أمام المارد الأحمر. أما عن موعد المباراة، موعد مباراة الأهلي وطلائع الجيش في الجولة الخامسة من الدوري المصري هو اليوم الجمعة الموافق 2 ديسمبر 2022 في ملعب السلام، وستنطلق صافرة بداية المباراة في تمام الساعة 6 مساء بتوقيت الجزائر والمغرب وتونس، 7 مساء بتوقيت مصر وفلسطين والأردن وسوريا والسودان ولبنان وليبيا، 8 مساء بتوقيت السعودية والعراق والكويت وقطر والبحرين واليمن، 9 مساء بتوقيت الإمارات وسلطنة عمان. أما عن القناة الناقلة للمباراة، تذاع مباراة الأهلي وطلائع الجيش على قناة اون تايم سبورت 1 الناقل الحصري للدوري المصري وجميع المسابقات المصرية. أما عن معلق المباراة، سيتولى مهمة التعليق على أحداث المباراة المعلق المصري الشهير أيمن الكاشف. أما عن التشكيل المتوقع للأهلي أمام طلائع الجيش، من المتوقع أن يبدأ السويسري مارسيل كولر المدير الفني للأهلي المباراة بالتشكيل الآتي: في حراسة المرمى محمد الشناوي، في خط الدفاع أكرم توفيق وياسر إبراهيم، محمد عبد المنعم، كريم فؤاد، في خط الوسط اليو ديانج، عمرو السولية، حمدي فتحي، في خط الوسط المهاجم بونو سافيو، طاهر محمد طاهر، أما في المقدمة وفي الهجوم محمد شريفة. متابعينا الكرام، نحن في انتظار نتيجة توقعاتكم عن المباراة في التعليقات، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.